السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أنا جاية لكم بوصفة حلوة قوي بقى للشعر. يعني طريقة حلوة تنعم الشعر وطبيعية. فدلوقتي دي هناخد موزة كده، قشرة موزة كده. دي المكونات بتاعتها، وقرفة وقهوة ونص كوباية زيت كده. هنجيب بقى نولع هنحط الزيت بقى الأول كده على النار. الوصفة دي بتنعم الشعر قوي قوي يعني. الزيت يا إما زيت ذرة، زيت كريستال، يا إما زيت زيتون. أنا حاطة بصراحة زيت ذرة، يعني زيت كريستال. فهنحطه كده وهنولع عليه بقى على نار واطية، يعني مش أهو كده، أهو على نار واطية. وهنحط بقى الموزة اهي، قشرة الموزة اهي، هنحطها كده اهوت بقى لحد يعني هنسيبها بقى كده لحد لما تحمر خالص. وبعدين هنحط معلقة بن ومعلقة قرفة كبيرة. كده الموزة اهي اتحمرت، قشرة الموزة. هنبدأ بقى نحطها بقى في بطرمان. ثواني بس عشان سخنة كده. ايوه اهي، هننزلها بقى في البطرمان ده. يعني دي الوصفة دي كان قالها لي عطار كده. حلوة مفيدة للشعر قوي، ملء الفراغات وتنعيم الشعر ويعالج الشعر الأبيض. فجميلة جدا. هنحط بقى، هندلق الزيت بالراحة كده اهو، دلقنا الزيت كده. فوصفة جميلة يعني، أنا عمالة أجرب في وصفات، فالوصفة دي بصراحة حلوة قوي. هنحط بقى معلقة قرفة كده ممسوحة كده، معلقة قرفة كبيرة كده ممسوحة، ومعلقة بن برضو، ومعلقة بن برضو كده. والبطرمان كله يعني فيه معلقة بس، مقدار معلقة بس هنحطه كده. وبعدين بقى هنفضل نحطه كده في البطرمان كده. هنغطيه بقى لمدة 24 ساعة قبل ما نستخدمه، يعني يفضل يوم كامل مغطيينه بقى كده. وهنحطه بقى في كيس اسود. هيتغطى بقى كده بكيس اسود. وبعدين الاستخدام بقى هنشيله بقى كده في اي مكان 24 ساعة. هنبدأ ندهن منه شعرنا كده، وندلك كده شعرنا مكان يعني لو في فراغات ولا حاجة ندلك مكان الفراغات. وعند الشعر الأبيض هتلاقوه بدأ يغمق طبيعي من غير أي صبغة، من غير أي حاجة. وبينعم الشعر ويملى الفراغات. يعني ده ينفع لأطفالكم وينفع ليكم. فحلو، يتقل الشعر وينعم الشعر. فجربوها، وصفة دي مش هتندموا. وانا بجربها يعني، جابت نتيجة معايا حلوة. واقول لكم شكرا لكم، يا رب تعجبكم وتجيب معاكم نتيجة زي ما جابت معايا نتيجة. وربنا يبارك فيكم ويديكم الصحة والعافية يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا قعدت الزيت يوم كامل يعني قعدته يوم، يعني عملته في يوم وقعدته تاني يوم، وانا جايه تاني يوم بالليل عشان انا هصفي الزيت بقى. هو ده اسمه بقى زيت الموز، شكله كده اهو. هنطلع القشره بقى الاول دي، هنطلع القشره كده، هحطها في الطبق كده اهي. القشره كده اهي، بس القشره طريت ودبت ازاي. هنصفي بقى الزيت ده بقى هنا اهو. هنصفيه خالص كده، وهحطه بقى ببطرمان تاني اهو بقى. وبعدين بقى هاخد منه ادهن بيه مرة واحدة في الاسبوع، يعني مش كل يوم، مرة واحدة في الاسبوع بس. هندهن بيه شعرنا ونخليه ساعة او ساعتين بالكتير قوي، يعني يا ساعة يا ساعتين بالكتير. ندهن بيه شعرنا وبعدين نغسله بعد ساعتين كده. فانا بدهن بيه شعري، وبعد ساعتين 3 كده تغسلوه. هو مش مضر لو فضل على الشعر مدة، بس عشان في ناس بتزهق ما تخليش حاجة على شعرها كتير.
فايه ممكن ساعتين قوي بكتير، يا ساعة يا ساعتين، وتغسلوا شعركم هتلاقوا نتيجة حلوة قوي. ده اسمه بقى زيت الموز. فالطريقة دي حلوة، جربوها مش هتندموا. وكده بقى انا عملت حاجة حلوة، فكرة جميلة اهو، ويا ريت تجربوها، يعني تبان نتيجتها. يعني اقول لكم كده نتيجتها بعد اسبوعين هتحسوا بنتيجتها. ده اذا ما كانش من اول يوم هيبقى بعد اسبوعين هتحسوا بنتيجة حلوة، ملي الفراغات وتنعيم الشعر الهايش ويطول الشعر وحلوة قوي. وكده اشكركم للمتابعة، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.